السلام عليكم. معاكم نيلي عصمت. انا عامله قناه جديده وحبيت اشارككم فيها معايا، وهقدم لكم فيها اكلات اتمنى انها تعجبكم. من الاكلات المميزه اللي انا بحبها جدا واللي كتير قالوا لي ان هم حبوها من ايديا، يعني اللازانيا. هي مقاديرها ممكن تكون كتير شويه، لكن في نفس الوقت بسيطه في عمايلها جدا جدا. هقدم لكم اول حاجه فيها اللحمه المفرومه، نص كيلو لحمه مفرومه، معاها بصلتين كبار. كل ما حطيتي بصل كتير في اللحمه المفرومه كل ما كان احسن، بيديها طعم احلى. وبرده في تكه تانية هقول لكم عليها. البصل بصلتين كبار، والسمنه معلقتين سمنه، والطماطم مستحب ان انت تجيبي طماطم تبشريها، مش طماطم معصوره، لان الطماطم المبشوره دي بتدي طعم مميز جدا جدا للصلصه بتاعه اللحمه المفرومه. ومعاها معلقه صلصه واحده بس، ومعاها التكه بقى اللي هي لذيذه جدا اللي بتفرق في اللحمه المفرومه، معلقه السكر. معلقه السكر دي لما بتحطيها في اللحمه المفرومه، حتى لو انت بتحطيها مع الرقاق، بتدي طعم مميز جدا جدا جدا، وان شاء الله تعجبكم يعني. وطبعا الملح والفلفل ومكعب من المرقه. ومعانا طبعا المكرونه اللازانيا، من المكرونات برضو الجميله جدا جدا النوع اللي انا بستعمله ده. وفي نفس الوقت يعني حجمها على حسب حجم الصينيه اللي انت بتستعمليه. ده بالنسبه للحمه المفرومه والعصاج. بالنسبه بقى للبشاميل، معانا تقريبا 5 كوبايات لبن، او قولي كيلو لبن، ومعاها 4 معالق دقيق، معانا كوبايه شيدر مطبوخ. دي بقى برضو التكه بتاعت البشاميل اللي بتدي ميزه ليه. ومعانا كريمه لباني بتخلي بتخلي طعم البشاميل اكثر من رائع يعني. وبعد كده معانا الجبن اللي احنا هنحطها عليها، اللي هي ايه بقى؟ الموتزاريلا والجبنه الرومي والجبنه الشيدر. دي بالظبط المقادير اللي ان شاء الله باذن الله هنبتدي نستعملها دلوقتي. وبنبتدي باول حاجه بتعصيج اللحمه المفرومه. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي نحط السمنه عشان تسيح، معلقتين سمنه مع اللحمه المفرومه، مش كتير. بعديها بنحط البصل المفروم، تسيح السمنه كويس، ونحط عليها البصل المفروم، البصلتين الكبار اللي قلت عليهم اللي بيدوا طعم للحمه المفرومه. طبعا بيتم تقليبهم كويس لغايه ما يبتدي البصل يدبل تماما. ومن الحاجات برضو اللي بتبقى كويسه قوي وبتخلي لك ان الميه اللي في البصل تتبخر اسرع، انك بتحطي شويه ملح خفيف قوي كده مع البصل، ومعاهم برضو دنشة فلفل اسود بسيطه جدا جدا، عشان بعد كده هنستخدمها لما نحط اللحمه المفرومه. بس دي بتساعد على تبخر الميه اللي موجوده في البصل. كده خلاص دبلت البصل، بقى تقريبا لونه زي فاتح جدا شفاف يعني، بشكل المستكه شويه. فبعد كده بنضيف عليه اللحمه المفرومه اللي احنا قلنا عليها، نص كيلو لحمه مفرومه. نقلبها كويس لغايه ما اللحمه المفرومه ميتها يعني تبتدي تبقى شكلها يتغير، يبقى لونها اللي هو البني مش لونها الاحمر ده. يبقى كده تبقى مؤهله ان انا احط لها الطماطم بتاعتها والصلصه بتاعتها. نقلبها كويس لغايه ما تبقى اللون مثلا اللي هو البني ده، اللي هيبقى زي ده كده، اللون البني ده. خلاص كده بقت اللون البني اللي انا عايزاه. بعد كده احط عليها الطماطم المبشوره اللي انا قلت لكم عليها، تقريبا يعني 4 طماطمات مبشورين متوسطين، مش كميه كبيره. واحط معاهم اللي هو معلقه الصلصه. بعد كده يتم التقليب كويس، واحط عليها شويه ميه عشان تبتدي تتسبك وتاخد التسبيكه بتاعتها مع الميه والصلصه والطماطم. هسيبها انها تتسبك واحط لها اضافه اللي هي الاخيره بقى اللحمه المفرومه، اللي هي مكعب مرقه الدجاج، ومعاهم شويه الملح اللي هنحطهم، اللي هي توضيب الطعم بتاعها يعني.
بعد كده الفلفل الاسود، ويتم التقليب فيها لغايه ما نسيبها بقى لغايه ان هي تبتدي تتسبك وتاخد السوا بتاعها الطبيعي. اخر حاجه بقى نحطها اللي هي معلقه السكر اللي هتدي طعم للصلصه واللحمه المفرومه. ودلوقتي بقى نحط السمنه علشان نعمل البشاميل. معلقتين برضو كبار سمنه عشان البشاميل لما بتبقى فيه سمنه معقوله بتقدري تتحكمي في شكل الدقيق، وتقدري يبقى يكون مخلوط كويس مع السمنه. نحط بعد كده الدقيق، حوالي 5 معالق دقيق، ونقلبهم كويس مع السمنه لغايه ما تشبعوا ببعض. وانتي بتقلبي الدقيق مع السمنه في ريحه معينه كده بتطلع، بيبقى ليها طعم حلو جدا جدا جدا، وهي اللي بتدلك اصلا، بتعمل طعم للبشاميل، وهي اللي بتدلك على ان الدقيق خلاص خدت يعني السوا بتاعه مع السمنه اتحمر، او في يعني ريحه معينه، مش تحميره، ما بيتحمرش، لكن بيبقى في ريحه كده بتطلع بتحسسك بسوى الدقيق مع السمنه. اوطي عليه لان العالي طبعا ممكن يحرقه، انا تقريبا ابتديت اشم الريحه نسبيا. نوطي على الدقيق مع السمنه ونبتدي بقى عشان نحط اللبن. عشان احط اللبن وما يكلكعش ممكن اهدي شويه الدقيق مع السمنه علشان ما يحصلش فيه كلكعه فيه. ابتدي اقلب شويه لغايه ما السخونيه الجامده اللي هو فيها يهدى نسبيا، وبعديها ابتدي احط اللبن. مش شرط احط الدقيق مع اللبن وانا حطاه على البوتاجاز، بعد ما احطه انقل بقى الحاجه على النار تاني. بسم الله الرحمن الرحيم. نحطه، شايفين بيطلع صوت ازاي؟ الصوت ده هو اللي بيخلي الدنيا تكلكع، لو هو سخنه جدا السمنه مع الدقيق بيحصل كلكعه. ننقلها دلوقتي بقى على النار تاني، ويتم التقليب سريعا. وبعدها نحط الجبنة اللي هي المطبوخة الشيدر، اللي بتديني بقى دي التكة بتاعت البشاميل اللي بتدي طعم تحفة تحفة تحفة. هتجربوها هتعجبكم ان شاء الله بإذن الله، وتقولوا نيلي قالت. وما تنسوش كمان تحطوا الكريمه اللباني زي كده. تقريبا وقعت الجبنه على المضرب. حط الكريمه اللباني وبتم التقليب بقى على طول علشان ما تكلكعش البشاميل، ويبقى على نار متوسطه، ما بقاش نار عاليه قوي ولا واطيه قوي. شوفوا بقى كده ما بقاش فيه كلكعه تقريبا، تحسوا ان اللبن كانه هو لوحده، ويبتدي هو مع نفسه بقى لما يبتدي يتخن ويبقى قوام البشاميل. وقوام البشاميل بتاع اللازانيا مستحب ان هو ما بيبقاش تخين قوي، كل ما كان معقول وسط، لا هو تخين قوي ولا هو رفيع ولا هو خفيف يعني. وما ننساش حاجه مهمه، نضيف عليه الملح، دنشة ملح عليه اساسي، ونفضل نقلب فيه لغايه ما يبتدي قوام البشاميل يتماسك مع بعض. خلاص كده خلص البشاميل بقى ده القوام بتاعه. نبتدي اول حاجه نعملها، نحط في الصينيه اللي هتعملي فيها، نبتدي احطي طبقه بشاميل من تحت، هي دي اللي بتحطيها بطانه من تحت، توزعيها كويس عشان اطراف المكرونه ما تتحرقش، او يعني القاعده بتاعه المكرونه ما تتحرقش. بعد كده من الحاجات اللطيفه جدا جدا ان بتحطي المكرونه زي ما هي، مش بتسلقيها، في بعضهم بيسلقها لكن انا ما بسلقهاش، هي بتتحط كده وبتطلع برده جميله جدا جدا جدا، ومش متعبه خالص خالص خالص. هتعجبكم ان شاء الله. بترصي طبعا حسب الصينيه بتاعتك بتاخد قد ايه، يعني انا مثلا الصينيه بتاعتي دي بتاخد 6 في الطبقه الواحده،
فانا بحط مثلا 6، بحط 3 طبقات، ما بحطش اكتر من 3 طبقات. بعد ما بنحط المكرونه بنبتدي نفرد عليها اللحمه المفرومه المتعصجه طبعا، اللي معاها معلقه السكر. التكه بتاعتي بتسويها كويس، يبقى حشوها يبقى كويس ومعقول، لا هو كتير قوي ولا قليل قوي، عشان تحس انك بتاكلي مكرونه واللي بتحسي بطعم اللحمه المفرومه. بعديها بتحطي طبقه من البشاميل عليها برضو، عشان دي بتدي طعم طبعا وتجانس طعم المكرونه مع البشاميل مع اللحمه المفرومه مع الجبن اللي هحطها كمان دلوقتي. مش بتبقى في اخر طبقه بس. نبتدي نحط اول حاجه ايه؟ الجبنه الرومي. بتحبيها وسط او قديمه دي حاجه راجعه لك انت بقى. تعملي رشه جبنه رومي عليها. طعم الجبن بتبقى تحفه طبعا في اللازانيا، بس لما بتكتر قوي بتبقى تقيله، ده حسب رغبتك برضو، انتي تحبيها تقيله او خفيفه. بنحط برضو معاها الشيدر ورشه من الموتزاريلا، رشه خفيفه لان الموتزاريلا دي احنا بنحتاجها فوق اكتر حاجه في اخر طبقه يعني. بعد كده بنحط الطبقه التانية من اللازانيا اللي زي ما قلنا تاني 6 قطع بنحطها حسب مقاس الصينيه. وبكده عملنا الطبقه التانية من اللحمه المفرومه. نحط عليها بقى برضو طبقه من البشاميل، عشان كده انا عامله كميه البشاميل مش قليله كبيره. وجود البشاميل مع الجبنه اللي انا حطاها اللي هي جبنه اللي هي المطبوخه بيدي لها طعم جميل قوي قوي، فبيتجانس مع بعضه، بيبقى طعمها كلها من يعني كل الطبقات طعم واحد وجميل. انا لما جبت جايبه تمن مثلا جبنه رومي، تمن شيدر، مش جايبه كميه كبيره قوي يعني، حسب الاستهلاك وحسب الاستخدام. ويبقى لنا كده خلاص اخر طبقه ان شاء الله اللي هي الطبقه الاخيره. ما تقلقيش من الفروقات دي، المكرونه مع السوا بتبتدي تطلع الجزء اللي هي بتبتدي تستوي، فبتبتدي تاخد شكل اكبر من شكلها العادي اللي موجود دلوقتي. فما تقلقيش ان الاطراف كده يعني باينه. دلوقتي نحط البشاميل اللي هو بقى اخر حاجه، نسويها كويس عشان مش عايزه مكرونه تبان، وعشان كمان المكرونه اللي هي لما هتبان هتنشف لان هي مش مستويه تعتبر. واخر طبقه معايا اللي هي الموتزاريلا دي بقى، بتحاولي على قد ما تقدري تغطي بيها الصينيه كويس قوي، بس ما تجيبهاش عند الاطراف قوي عشان لما تسيح ما تنزلش من الصينيه. وكده الصينيه خلصت، واتمنى ان شاء الله انها تعجبكم باذن الله. كده هنحطها بقى طبعا في الفرن على درجه حراره 180. بتسيبيها في الفرن لمده ساعه الا تلت او ساعه الا ربع ان شاء الله. وان شاء الله لما تستوي هطلعها بقى عشان اوريلك الشكل النهائي بتاعها وندوق الطعم ونقول ايه اخباره. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين منظرها جميل ازاي؟ شايفين الطبقات بتاعتها؟ ندوق كده بقى قطعه منها، شوف طعمها بقى وصل لفين كده وايه الاخبار. بسم الله الرحمن الرحيم. طعمها تحفه، هتعجبكم جدا جدا جدا. اتمنى تجربوها وتقولي رايكم ايه وان شاء الله تستنوني في الوصفه الجايه باذن الله.